اهلا وسهلا بكن غالياتي في vlog جديد في قناتكم، قناة ام لقمان. على فكرة راني بدلت يعني اسم القناة وما هضرت لكمش كامل عليه، فسبحانك يا رب. كان الزوج طلب مني انه يعني نغير اسم القناة الى ام لقمان، فيعني كان التغيير ان شاء الله يكون تغيير الى الاحسن، امين يا رب العالمين. كما راكم تشوفوا هنا يا البنات، بديت vlog ي تاع نهار اليوم بقهيوه مع اميري لقمان، هكذا يومياتنا راهم يجوزوا. وهنايا عولت باش نبدلو الفراش تاعو، كما راكم تشوفوا الفراش ما شاء الله. انا هاد la page ملي اكتشفتها ما بدلتهاش في فراش طفلي، donc que ce soit لل banc تاعو هذا صغير ولا يعني l'ensemble تاع la chambre تاعو اللي فيها deux lits. كانت واحد الاخت يعني كانت سقساتني، خلات لي سؤال، قالت لي يعني كيفاش انه عندك طفل واحد ودايره تنين اسره في الغرفة. فيعني سؤال سبحان الله، يعني سؤال بريء، انا لقيته انه سؤال بريء. فيعني يا الاخت كي يزيد لقمان ان شاء الله باذن الله رايح يجي خوه في الطريق ولا، فسبحانك يا رب. donc لازم même ممكن يكون غير هو وحده، فساعات تكوني زعما معاه في la chambre تاعو، كي يكبر يولي 3 سنين 4، كل واحد يعني ومقدور تاعو باش يرقد وحده. فساعات يكون يعني سبحان الله مريض ولا، تضطري انه تشاركيه الغرفة تاعو باش تسهري على رعايته وعنايته. هذه هي هذا مكان، ولا كانوا يعني زوج خير وخير. هنا كيما راكم تشوفوا يا البنات، بعد ما فرشت له ما شاء الله، شفتوا هذاك l'ensemble تاع baleine، كنت استبدلت تاع البوكيمون بهذيك baleine. هذا هو المتميز في هاد الصفحة تاع الانستغرام Cotonnade DZ. ديروها يا البنات وشوفوا يعني من باب الفضول، شوفوا يعني ما شاء الله الاشكال والالوان والاطقم اللي ديرهم للاطفال، que ce soit بنات ولا اولاد، والاسعار يعني ملاح. انا هذا كما راكم تشوفوا 350 يعني في ال promotion. والقماش يا البنات واش نحكي لكم عليه، qualité qualité qu'il n'y a pas، والله اغسلي وردي اغسلي وردي، ما شاء الله. قماش coton 100% على اسم يعني الصفحة تاعهم، ويديروا لكم يعني هذوك الببونات، هذوك les guirlandes، هذيك ما شاء الله ال baleine هذيك، يعني انا راهو يعشق فيها، وش نقول لكم يرقد بيها ولا ما كاش. ف تلقاو عندهم سونيك، باليرينا، بوكيمون، الاخر هذاك ستيتش، في ال rose في ال bleu، même سونيك تصيبو في ال rose في ال bleu، تصيبو scientifique، كلش. مهم هكا des thèmes للاطفال الصغار، والله تدخلوا la page تاعهم يعني تلقاو les retours تاع الناس ما شاء الله. كيما انا يعني نضل ندير لها في les retours على les ensembles اللي تبعتهم لي، وانتو انه لقيت انا بلي السعر تاعهم مليح par rapport زعما عفوا انواع يعني كيما نقولوا الاقمشة الاخرى. فكملت له يعني البنات la chambre تاعو، قعدت نلعب معاه، كملت له السرير ديالو وانا نقول، ومن بعد ديتو la chambre بعد ما بدلت له bien sûr، درت له تواليت تاعو اليومية، ديتو يلعب في la chambre تاعو. وهنا كما شفتوا كنت درت له ال dessert تاع الصباح قبل الفطور، كنت يعني مرست له كيما نقولوا هذيك العينة طيبة طيبة بالبزاف، عجباتو، درتها له شغل كومبوت، كيما نقولوا دارها مع الصباح يعني كلاها. ومن بعد هنايا الفطور كان فطر ما شاء الله عليه، درت له يعني quantité معتبره، فكان خلى الاكل قلت نخبيه له العشاء. وشوفوا لي شحال شباب هاد ال tortue ولا هاد السلحفات، انا ما شبهتهاش كاع السلحفات، فبزاف بزاف شابه، وعندها هذيك الغطيوه يعني تحتفظي بالاكل تاع صغيرك كيما راهو هكذاك. قلت نخبيه في الفريجيدير حتى الليل ويتعشى بها. وهنا كما شفتوا يا البنات كان جاتو هديه هاد شو نقولوا هاد العفسة تاع القعاد باش هكا تعلموه يشد القعاد مليح مليح. راهو يعني عجباتو وكما نقولوا surtout كي داروا لهم هذاك ال poupon، وكاين يعني اشكال وانواع والوان بالنسبة للبنات والاولاد، فما شاء الله يعطيهم الصحة على هاد الهدية. قلت لكم والله كما قالت لي. قالت لي ماما انت يا وليدك يلحق للزواج ومازالوا يجوه هدايا الزيادة ديالو. فوالله شوفوا يا البنات، شوفوا حنايا في العائلة تاعنا والاقارب عندنا طبيعة، يعني ماشي خطره وحده نهنوا الواحد زاد جديد، يعني كل ما تجي فرصة يجيبوا له زعما حاجة que ce soit للقمان ولا ولاد اختي ولا وليد خويا اللي زاد معاه ولا بنت اختي. فهكا نتفكروا بعضانا، كي تروحي تشري لوليدك تشوفي حاجة بنوتيه هكا تعطيريك لبنت اختك، هكا هذه هي العقلية السائره عندنا. وهنا كما راكم تشوفوا سبحان الله، نهضر على الهدايا وهامليك كانوا تاني جا هذا الطقم تاع Louis Vuitton، caleçon و tricot ديالو والصنداله صيفية، وجات معاها هذيك lingettes تاع Mustela. البنات روعه روعه نقول لهم يعني من هاد ال vlog يعطيكم الصحة. وجاتني مع la gamme تاع Mustela اللي راهي عنده. وهنا كما راكم تشوفوا كنت قلت لكم déjà رايحة ننظف له هاد الجهة تاع حوايجو، خبيت كامل يا البنات الحوايج تاعو جدد والله. شوفوا c'est pour ça نقول لكم ما تكثروش ال nouveau-né والطفل الصغير هكا رضيع، فقلت لكم خبيت حوايج بالتيكيات، يعني ما مسهم ما لبسهم ما والو، tellement الله يبارك les bébés كبروا تمتم يوم عن يوم يزيدوا. فنحيتهم كامل من circulation كيما نقولوا، حطيتهم في ال coffret تاعو في la chambre في les box هكا، يعني بالطبع والشان. les box هذوك اللي راكو شفتوهم عندي وشاركتهم معكم شحال من مرة. فال coffret تاعو عنده يعني les deux lits تاعو فيهم الله يبارك ال coffret يرفد عجب، فخبيت له الحوايج تما. قلت لكم والله يا البنات غير بالتيكيات ما تكتروش، اشرو 3 4 maximum وتبدلوا هكا. انا دوكا كيما راني لقمان تقريبا كل 15 يوم هكا شهر نروح نشريلو، surtout هذوك les tricots الداخل تاع التريتقات وكلش، و même هكا كيما نقولوا الكسوة الفوقانيه. هنا نحيت كلش كما قلت لكم ودرت له كاعيتين هادو الحوايج يعني الصيفية تاعو هكذا. هادو انا pour moi راني مكثره، فبصح ما تقدريش يعني تقولي كي يجوك هدايا، الله غالب انا هادو الاغلبية راهم هدايا من عند خالاتو عماتو عمومو خوالو. المهم كما راكم تشوفوا هنا معاه العشية كامل كنت قاعدة هكا معاه. شوفوا لي يستراح بزاف لقمان كي دوكا يولي ياك تعرفوا الرضيع في هاد السن يرقد بزاف على كرشو هكا باش هكا يتعلم يرفد روحو ويوجد روحو باش يحبي. انا دوكا لقمان يعني بدا يحبي الحمد لله. وهنايا كنا متوجهين الى دار مانو ولا les parents تاوعي. كيما شفتوا كنت بارطاجيت معكم pas mal de trucs في هذا ال vlog، ايام يعني اللي راني نجوزهم مع عائلتي الصغيرة. كنا خرجنا لعند ايغلو في City Centre كارفور المحمدية، افطرنا. وهنا شوفوا لي عجباتو بالبزاف هذيك يعني siège auto اذا صح القول ولا مقعد السيارة، à l'aise وهايل و sécurité ما تخافوش كامل. وهنايا كنا لحقنا لدار امي وابي، استقبلتني ماما الله الله بخضره sautée مع ال poulet وشريبه فريك، وش نقول لكم كيما يحب القلب والخاطر، نقولها يعطيك الصحة. ومع الليل كما راكم تشوفوا هنا كوموندانا بابا toujours من عند ارابيسك، toujours يحب يكوموندينا كي نتلايمو اسمو les plats تاع الشاورما وكلش. كان طاح لنا هنايا ولا طاح الاب تاعي 8000 دينار 800,000، ونقول له ان شاء الله ربي يحفظك لينا ويخليك دخر دايما لينا ويطول في عمرك ويحفظ لك صحتك، امين يا رب العالمين. هنا يوم اخر حبيت نشارك معكم هاد الخريجه الخفيفة مع عائلتي الى سكاي اسطنبول اللي جاي في باب الزوار. هاد المطعم جديد، انا شوفوا غير شفتو عرفت باللي كان حاجة ولا حاجة، فكان اسمه l'Alliance. كان مطعم يعني نوعا ما كش نقولوا بالعامية فاشل، يعني ما عندوش الغاشي يدير يعني tout ce qui بارطاجيتو معكم خطره، يعني ناقص شوية، فاستبدلوه بالاكل التركي، يديروا كل ما هو تركي، اكلات تركيه، بيتزا تركيه. فكما راكم تشوفوا كنا كوموندينا بيتزا turque هكا يقولوا لها، عفوا pide هكا، pide بيتزا، pide Turkish هكا. المهم شغل هي la pâte تاعها on dirait هذاك خبز البيدا تاعهم رقيقه رقيقه، والفوقه غير اللحم on dirait هذيك الصفيحه تاع سوريا، هذه هي البيتزا تاع الترك. ومن بعد كوموندينا واحد ال plat هكايا بال fromage وكما راكم تشوفوا هنا باللحم والخضر تاعهم والبرغل هذاك et les frites. و كيما نقولوا deux verres تاع mojito bien glacé. هذه هي. ولقمان bien sûr رفض لنا انه يقعد في ذاك الكرسي فكنت شداته وراني نصور وراني ناكل. هذا هو vlog نا لنهار اليوم حبوباتي، ان شاء الله يكون نال على اعجابكم. نقول لكم تهلاو في رواحكم بالبزاف، وان شاء الله دخول اجتماعي ومدرسي موفق لاولادكم. هذه هي، وهذا هو ال vlog تاعنا لنهار اليوم. نقول لكم تهلاو في رواحكم، ما تنساوش تخلوا لي تعليقات شابين كيما نتوما. منا ال vlog قادم بحول الله، نترككم في امان الله ورعايته وحفظه، الى اللقاء.